السلام عليكم الحبيبات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. شوفوني انا يا لاله جيتكم بالشباكيه مدرج حطات الريحه ديال الشباكيه وديال رمضان في داركم ولا مازال؟ انا يلاه اليوم بديت قرملت يا لاله الجنجلان واللوز، يلا بديت تعطي الريحه. دونك درت معكم الشباكيه هاد النهار. مرحبا بكم معايا نوريكم الطريقه ديالي في الشباكيه. طريقه بسيطه وسهله وغتعجبكم كاملين وتجي سهله اللي يلا باديه واللي قديمه وكل شيء. دونك غادي نحتاجو هنايا عبار نص كاس ديال النافع، عندنا القرفه، المسكه الحره، والسكر. انا مخدمه هنا السكر القهوي او البني، زلافه ديال اللوز، زلافه ديال الشنجلان، وكاس ما عمرش ديال الزيت المائده، كويس صغير نتاع ماء زهر، والخميره. دونك اول حاجه البنات غادي نحمروا الجنجلان ديالنا واللوز ديالنا. انا ديجا حمرتهم، دونك كنطحن الجنجلان ديالنا هو الاول، ومن بعدها غادي ندوز نطحن اللوز ديالي. دونك اللوز البنات حتى هو حمرته شويه، راه كيعطي واحد اللذه زوينه ملي كتحمريه، حسن ما تحطيه هكاك. انا بالنسبه ليا البنات الشباكيه هي اللوز، راه ما كتعجبنيش الشباكيه بالطحين ولا فيها غير شويش نتاع اللوز، راه خاص البنه وتشم فيها الريحه رمضان. ضروري عندي انايا هادشي نتاع رمضان البنات، ضروري ما كنخدم فيه اللوز، سورتو انني ماشي من الناس اللي عزيز عليهم الكاوكاو او هو هذاك الكاوكاو الفول السوداني. دونك انا عزيز عليا اللوز، كنخدم كنحاول نديرو في كاع داكشي اللي كيتعلق برمضان. دونك اللوز ديالي غنطحنو مزيان، ومن بعدها غادي ندوز النافع حتى هو البنات. وما تنساوش بالنسبه للمسكه الحره غادي تطحنوها هي وداك السكر، هي وداك سنيده، باش هكذا تطحن لكم مزيان. النافع حتى هو غادي نطحنو بوحديتو، ومن بعدها غادي ندوز نخلط العجين ديالي. حبيبات ديالي كما شفتوا معايا انا كلشي كيف قلت لكم كنحمرو شويه باش هكذا كيطلق داك النسمه ديالو مزيان. بالنسبه للطحين البنات عندي 600 غرام ديال الطحين. اوكي، دونك حيتاش كما شفتوا راه درت زلافه نتاع اللوز حامره، زلافه نتاع الجنجلان، دونك 600 غرام ديال الطحين هي فقط اللي خدمت. بالنسبه للوز البنات من الاحسن انكم تغربلوه باش هكذا ما تجيكمش شباكيه شويه قاصحه لا في العجين لا في التشباك ديالها. هو من الاحسن انه يتغربل. انا بالنسبه لي الغربل ديالي راه ضاع، ما كانش كيغربل ليا مزيان، دونك في التالي اقتضى بي الحال انني نديرها هكاك. ولكن نتوما الغربال ديالكم ديروه بالغربال، زعما الغربال نتاع المغرب، ماشي الغربالات نتاع هنايا. انا ما مشيتش للسوق باش نشري الغربال من هنايا، دايوغ كنت مشيت واحد المره وما لقيتوش، دونك صافي درت بناقص، خديت غير هذا نتاع الكور. ايوا صافي البنات، يعني ما كيغربلش ليا مزيان سورتو الحوايج بحال هكا. ولهذا في التالي اقتضى بيا الامر انني درت داك اللوز هكداك، ومن بعد نزيدو الزنجلان ديالنا اللي حتى هو بطبيعه الحال طحناه كيف قلت لكم، حمرته وطحنته. داك التحمار راه والله البنات كيعطيه بحال كيخرج داك النسمات ديالو. وحتى النافع حتى هو دوزتو غير شويه، راه ما يجيبكمش بالكم، غير في المقيله ماشي في الفران، كندوزو غير شويه بحال هكا كيتصهد باش كيطلق داك النسيمه ديالو مزيان. دونك تا هو لا ميم شوز بالنسبه للنافع، صلاح ليا نغربلو، يعني خرجت التغربيله ديالو مزيان. من بعد نزيدو المعلقه ديال القرفه هي وهذيك المسكه الحره اللي كنا طحنا مع هذا مع السكر. البنات انا راه كانت عندي الكوزه ونسيتها، دونك الا عندكم الكوزه ما تنساوهاش. بالنسبه لي انا هنا غنستعمل الكولورون مع الماء زهر. من الاحسن ان تكون عندكم الزعفران، الزعفران هو اللي كيجي مزيان، انا ما عنديش، ما متوفرش عندي، دونك خدمت الكولورون. الخميره البنات ديروا خميره نتاع، انا عندي هنايا 11 غرام، دونك درتها كامله. وغادي نبداو نخلطوا البنات، نديروا الكويس نتاع الزيت ديالنا، ومن بعدها نبداو نخلطوا بالماء يكون شويش دافي، ماشي سخون ماشي بارد، غير شويش شويش سخون، غير شويش ضربت فيه داك الدفيه، فهمتوني؟ يعني ما يكونش بارد. ايوا صافي، ونبداو نعجنوا العجينه ديالنا كيف كنعرفوا اللوز. العجينه ديال اللوز ماشي هي العجينه نتاع الطحين عادي، العجينه الطحين عادي دغيا دغيا كتجمع. العجينه ديال اللوز البنات عطيوها شويه وقتها، جمعوها شويه مزيان،
باش هكذا تخرج لكم العجينه نتاع الشباكيه مزيانه. هي خاصها ما تكونش كتلصق البنات، غير تجمع لكم، ما تكثروش فيها الطحين. راه كيف قلت لكم عطيتكم العبار، يعني ما تشوفوهاش غير بقاو تدلكوها هكا تجمعوها بيديكم بيد ما شدت راسها. يعني ما تخليوهاش ما تعطيوهاش الماء بزاف باش ما تبقاش كتلصق لكم منين تجيو تخدموها. هانتوما البنات انا منين جمعتها حاولت نفرقها على كويرات، يعني قسمت العجينه وانا كنخدمها باش هكذا كنسهل عليا حتى العجين ديالها. كما غادي تشوفوا معايا ردوا معايا البال راها كاع ما كتلصقش، يعني كديري عليها يدك بحال هكا. جربوها البنات، ديري يدك صبعك عليها وشوفي واش غادي تلصق لك او لا. الا ما تلصقتلكش يعني راكي ناجحه في عجينتك، راه ما عادش يطرى لك مشكل، سورتو مين غتكوني كتشبكيها اولا كتطلقيها. كما شفتوا معنا لاباط ديالي حاولت نرققها ما امكنني. البنات اللي عندهم لاباغي من الاحسن ديروها فيها باش كتهبط نيت رقيقه، اللي ما عندهمش راه غير بالتلاك غادي ترقق لكم. دونك هذه اللي كندير دابا البنات التشبيكه نتاع 6. دونك كندير 5 شرطات والسته كنقطعها نتوما 2 3 4 5 والسادسه نقطع عليها. دونك هذه الشباكيه الكبيره انا ما كتعجبنيش هذه بزاف حيتاش كتجي عامره، دونك انا كنفضل غير نتاع 4. المهم غادي ندير معكم نتاع 6 او ميم طون ندير معكم نتاع 4. دونك كنشدو الطريف الاول بالصبع ما بين صبابعنا بجوج، ونزيدو يعني كنديرو بحال البانس الاول ما بين جوج الفاقه، الثاني ما بين جوج تحاته، عاوتاني الثالث ما بين جوج الفاقه كنلصقوه، من بعد كنجرو وكنحشيو داكشي اللي من التحت لداخل. هانتوما الا شفتوا معايا يعني راه سهله، ولكن كاين ما سهل منها. دونك من ديما ما نضيعوش الوقت في الحاجه الصعيبه البنات. الا جاتكم الحاجه صعيبه دوزو ديريكتومون للحاجه السهله، ما نبقاوش نضيعوا في الوقت. دونك كما تبعتوا معايا الاولى كنشدوها بجوج صبابع الواله، الثانيه بالصبع اللي موراها، الثالثه بالواله، الرابعه هكاك، وكنمشيو وحده هكا وحده هكا، ومن بعدها كنجروهم وندخلوا داكشي اللي في التحت لداخل في الوسط باش كتجي كتعطينا داك المنيضر نتاع الوريده كما شفتوا معايا. دونك هذا الشكل الاول كما قلت لكم نتاع 6. دونك نمشيو دابا نتاع 4. نتوما 3 شرطات في الوسط والرابعه كنقطعوا عليها. ما بغيتش ندير لكم باش ما نطولش لكم الفيديو. المهم 3 والرابعه كنقطعوا عليها. دونك كما شفتوا معايا كنطويوهم هكاياك وحده على وحده. كنجيبوا دوك القنات كما كتشوفوا غنلصقوهم مزيان، نحاولوا نكوليوهم بجوج بهم مزيان باش ما يتحلوش لينا. من بعد غنجيو للوسط وغادي نجروا البنات، وبصبعنا الاخر غادي نحاولوا نحشيو داكشي اللي كان على برا لداخل، هذوك اللي لصقناهم نحشوهم لداخل، ومن بعد نعاودوا الشباكيه ديالنا. الا كاين شي جناب شي طرافه خاصهم يتحيدوا نحيدوهم. دونك صافي هذا ما كان. هانتوما كما كتجي حتى هي الشكل ديالها مزيون تقريبا راه نفس الشكل، غير هذيك نتاع 6 كبيره وهذه نتاع 2 صغيره. وانا بيني وبينكم البنات كيعجبني داكشي صغيور كيجيني متيول، كيعجبني هكايا في المنيضر ولا في الماكله في عود ما تاكلي حبه الشباكيه ما عرفت شحال فيها من كالوري كبيره. اللهم
وغادي تزيدي اون بليس، يعني غتهزي الحبه الاولى وغادي دير الحبه الثانيه. اللهم الصغيره ونهز جوج، ولا الكبيره نهز جوج، فهمتوني؟ دونك هانتوما كنعاود لكم لا ديمونستراسيون باش تبان لكم مزيان. شفتوا معايا؟ كتحشيو لداخل وجروا، حاولوا البنات تجروا ما امكن، سورتو ما كنتوش دايرينها ملوزه بزاف، لان كتكون ملوزه اللي كما قلت لكم كتكون شويه صعيبه، سورتو كتبدا بحال حيتاش اللوز راكم عارفين يكون غليظ شويه، دونك كتجي شويه قاصحه باش تجبديها هكايا. دونك انا شاركت معكم الطريقه اللي صعيبه شويه والطريقه اللي سهله. انا بوغ موا كان بريفيري هادي. الا درت شبكيه غير ديال العجينه، يعني ما تكونش فيها اللوز، اوكي ساباس هذيك نتاع 6. مي هادي بالنسبه ليا انا بحال هكا، والقد ديالهم يجي بحال هكا صغيور متيول وصافي، وبارك علينا. معنا ما نديرو بداك الشيء كبير، وهذا داكشي صغيور هكا مزيون. وكنعاود معكم لا ديمونستراسيون باش هكا تكونوا شديتوا معايا الطريقه بالضبط. يا ليلى وصلت على نبي، يا ليلى وصلت على نبي، اذكر الله وانت ماشي، يا ليلى وصلت على نبي، ولا تلهيك الصلاة، يا ليلى وصلت على نبي، باش تحيي القلب الرشيد، يا ليلى وصلت على نبي، وبذكري الجلالة، يا ليلى وصلت على نبي، نجم التوانسة، يا ليلى وصلت على نبي، على دار السيادين، يا ليلى وصلت على نبي، قالوا لي الشوال، يا ليلى وصلت على نبي، ومولاي علي بالرشاد، يا ليلى وصلت على نبي. اليوم الحد خرج. ودابا ندوزو باش نقليو الشباكيه ديالنا. دونك بالنسبه لي انا البنات العسل كنديرو يسخن شويه، وكنزيد معاه كويس د الماء زهر. الشباكيه ديالنا نخليو الزويته غير تسخن شويه، غير نحسو بها بدات كتسخن نحطوها، وهكا دغيا نخطفوها. هي تطلع البنات راه الشباكيه كيفاش كتشوفوها نتوما، شوفوا معايا كيفاش جات. دونك باش كطيب كتطلع من فوق الزيت، تما عرفيها راه بدات كطيب. صافي غير تبدا تحمر، حيت راها غادي تكمل التحمار في العسله البنات. غير تبدا تحمر هكاك، هزيها وديريها في داك العسل. دونك العسل البنات نتوما خاطركم بغيتو نسموه. انا بالنسبه ليا كنسمو بما زهر. ما كنديروش العسل، ماشي صنع منزلي. يعني بالنسبه اللي كيصنعوه في المنزل هذوك راهم كينسمو بالقرفه ديجا اولا بالحامض. دونك انا ماشي صنع منزلي، يعني زدت فيه المنسم نتاع المزهر. وصافي كنخليوها. نتوما شوفوا معايا الشباكيه ديالنا، شوفوا الزعمه صبعي في الزيت واخا سخونه. صافي بدات هي بدات كت كتفور لنا في الزيت، وغادي تبدا تطلع لنا شويه بشويه. غير تبدا تطلع نهزوها نغطسوها في العسل، ونوجدوا واحد جبانيه اللي يكون فيها واحد كسكاس، اولا انا درت كسكاس البنات باش تقطر ليا العسل في داك الجبانيه، وتبقى ليا لهذا الشباكيه. زعما منين نعسلوها ونديروها في الجبانيه يهبط منها العسل يتقطر في داك الجبانيه، فهمتوني؟ باش ما تبقاش عامره هكايا. الا درناها ديريكتومون في شي بول ولا غادي تعمر بالعسل من التحت وصافي. دونك نقطروها، وكتكون البنات الشباكيه ديالنا جاهزه. داك الساعه ما بقالنا الا نزوقوها بالطريقه اللي بغينا، يعني يا اما نديرو فيها الجنجلان محمر، يا اما اللوز افيلي. الطريقه اللي حبيتو تقدروا تقدموها بها، وديروها في لي بويط ديالكم وخزنوها، فما غيطرى لها والو. سورتو اننا ما دايرين فيها لا بيض لا خميره نتاع الخبز، يعني بالطريقه ماشي الطريقه القديمه نتاع الشباكيه. وصدقونا البنات راه والله العظيم كتجي هشيشه وخفيفه، راه زعما ماشي حيتاش ما فيهاش البيض ما غتكون قاصحه، اولا بالعكس كتجي طريه وكتذوب في الفم. هانتوما شوفوا معايا راه دغيا هي كتكي عليها كتهبط، عرفتو فريمون طريه
وبنينه، ما تصوروش شحال غزاله، شفتوا داك اللوز وداك النافع كتعطي منها الريحه نتاع رمضان. شنو باش نقول لكم؟ ديك الشيء معتبر يا لاله. كنتمنى انكم كاملين تجربوها وتردوا عليا في لي كومونتير، وكنتمنى انكم تبارطاجيو بلا فيديو. وإلا عجبتكم ما تنسونيش بلي لايك ولي كومونتير زوينين بحال وجوهكم. وشكرا بزاف عليهم، بيان سور غنشكركم عليهم بزاف، واخا مسبقا قبل ما نقراهم كنشكركم عليهم بزاف. وما تنساوش بالنسبه للناس اللي يلاه اول مره كيشوفوا القناه ديالي، ما تنساوش ديروا لي لايك واشتراك الى عجبتكم القناه ديالي. وكنتمنى انني نكون في المستوى ديالكم ان شاء الله، وانني نقدم لكم فيديوهات اللي ينالوا الاعجاب ديالكم. بيزو.